السلام عليكم. إيلون ماسك لما بيكون عاوز يتعلم أي حاجة جديدة فهو بيعمل ده بكل بساطة، بالرغم إنه مش شخص خارق ولا عنده مصباح سحري، لكن هو ببساطة أثقل نفسه بتقنيات التعلم السريع والشامل. طيب برضو إيه اللي خلاه يكتسب المعرفة المهولة اللي خلته بنى أنجح شركات العالم في مجال البرمجيات والطاقة والنقل والفضاء وحقق مليارات مهولة؟ خلونا ناخد نظرة أعمق. في مثل قديم بيقول A jack of all trades is a master of nothing. جاك اوف اول تريدز هي عبارة تشبيه للشخص اللي بيعمل حاجات كتير بمعرفته اللي مش عميقة بالشكل الكافي اننا نقول عليه خبير في اي حاجة منهم. لكن ايلون ماسك قضى على النظرية دي واثبت عدم ضرورة صحتها، وده بسعيه في تعميق التعلم في مجالات متعددة واللي المفروض يقلل من نجاحه. لكن في الواقع لما نبص على العظماء الموسوعيين عبر التاريخ زي جاليليو مثلا هنشوف نفس النمط، وان نظرية جاك اوف تريدز لا تصمد. أكيد ده بشكل جزئي هيرجع للموهبة والمهارة التوسعية عند بعض الناس، لكنه برضه بيرجع إلى ما يعرف باسم التعلم المتبادل. بشكل أساسي لما تدخل في مجال جديد وتكون معرفة في المجال الجديد ده، فكفاءتك الجديدة هتصب في معرفتك الحالية، وده بالتأكيد هيوسع منظورك وهيغير طريقة تفكيرك وهيخليك تحل المشاكل اللي ممكن تقابلك في نفس المجالات بمنظور مختلف، وده في ضوء جديد من الخبرة، وهتخليك توصل لأفكار جديدة ما كانتش هتخطر على بالك أبدا. وفي الحقيقة ده هو الابتكار، إننا نشوف الأشياء من وجهات نظر متعددة. وعلى سبيل المثال لو عالم فيزياء عنده معرفة كويسة بالبيولوجيا، أكيد منظوره هيكون فريد ومختلف عن أي حد تاني، وده هيخليه قادر إنه يشوف الأشياء بطريقة أوسع وأكثر استنارة. دلوقتي خلونا نرجع تاني لإيلون ماسك. حصل إيلون ماسك على درجة علمية في الاقتصاد والفيزياء، ودول مجالين مختلفين تماما، ومع ذلك فمعرفته في المجالات دي كانت على التوالي، وده مثال حي للتعلم المتبادل اللي قلنا عليه من شوية. بمعنى إنه كان ممكن يجيب أفكار مش أي حد يقدر يوصلها بسهولة، وده لأنه دمج ما بين خبرتين لمجالين مختلفين. أخوه كامبل ماسك كان بيقول إن إيلون وهو صغير في السن كان بيقرأ كتابين على الأقل في اليوم، وإنه كان بيخلص كتب في السنة بمعدل 730 كتاب. قد يكون الرقم ده مبالغ فيه، بس بغض النظر عن صحته من عدمها فمفيش أدنى شك إن القراية المكثفة هي أداة قوية جدا للتعلم. ولكن الشيء الأساسي في شغف إيلون ماسك بالقراءة هو إنه كان بيركز على مجموعة متنوعة من التخصصات، وبالتالي اكتسب الطريقة المسماة بنقل التعلم، وده ببساطة معناه إنك بتنقل المعرفة من مجال لمجال تاني، وده من خلال قراية الكتب المتعددة دي. وتطبيق النوع ده من التعلم أو نقل المعرفة بينتج عنه أفكار إبداعية جديدة تماما صعب أي حد يوصلها، وده بيدي صاحب المعرفة المتنوعة دي ميزة تنافسية عالية جدا وصعبة النسخ. إيلون ماسك بمعرفته في الذكاء الاصطناعي وفي الهندسة وفي الفيزياء والتخصصات التانية الخاصة بالتجارة أو البيزنس قدر إنه يجمع ما بينهم علشان يأسس شركة تسلا، الشركة اللي نفسته تخطط جميع شركات السيارات العالمية في فترة قياسية جدا. طبعا دمجه لأكتر من مجال مع بعض كان أحد الأسباب الأساسية اللي يخليه يقدر ينجح تسلا بالشكل ده. علشان كده لو عايز تحسن عقلك وقدرتك على التعلم حاول تقرأ وتتعلم مجموعة متنوعة من الموضوعات على قد ما تقدر، بس في نفس الوقت ضروري جدا إنك تكون خبير في مجال معين، يعني تكون T-shaped person أو شخص تعلمه متعمق في مجال معين أو مجالين، لكن في نفس الوقت عنده معرفة بمجالات تانية متعددة يقدر إنه ينقل المعرفة منها للمجالات اللي هو متخصص فيها، وبالتالي هيكون شخص مميز ومبدع وصعب نسخه بسهولة. إيلون ماسك شبه المعرفة بالشجرة، وهنا بيكون العلوم الأساسية أو المعرفة الأساسية هي الجذع بتاع الشجرة، وهنا ده المجال أو المجالين اللي انت لازم تتقنهم وتكون خبير فيهم بشكل ممتاز جدا. وبعد كده فيه الأفرع، وهنا دي الموضوعات ذات الصلة بالمجال الأساسي، ودي برضو انت لازم تكون كويس فيهم بدرجة كبيرة. وبعد كده عندنا أوراق الشجر، ودي بمثابة الموضوعات الفرعية والإضافية، واللي معرفتك بيها والتوسع فيها قدر الإمكان هيديك القدرة على إنتاج أفكار جديدة صعب أي حد يوصل لها. إيلون ماسك كان ليه نصيحة قمة في الروعة علشان تقدر تتعلم أي شيء بشكل جيد. أولا قال إن الأوراق ليس لديها ما يمكن تعليقه عليها، وده هنوضحه مع بعض بعد شوية. وثانيا كان بينصح انك تهتم بجذع الشجرة الاول قبل ما تهتم بالاوراق. وخليني اديك مثال علشان الدنيا تكون واضحة بالنسبة لك. لو انت بتتعلم انجليزي وهدفك من تعلم اللغة انك تقدر تتكلم بيها، فلو ركزت على حفظ الكلمات وحفظت وليكن 1000 كلمة، خليني اسألك هل هتقدر لما تقابل واحد اجنبي انك تكلمه؟ الاجابة اكيد لا.
لأنك انشغلت بالأوراق وسبت الجذع اللي هو أساس التعلم، وهو إنك تتعلم أساسيات اللغة وكيفية صياغة الجملة، وبالتالي التحدث باللغة اللي انت اتعلمتها. في حين انك لو اتعلمت صياغة الجملة الأول واتدربت على التحدث وكانت حصيلة الكلمات عندك قليلة، فهتقدر تستخدم اللغة بسهولة، وهتقدر تضيف بعد كده أوراق شجر مع الوقت. يعني تتعلم كلمات جديدة، وكل مرة هتتعلم فيها كلمات جديدة هتقوي الشجرة أكتر، وهتكون متمكن أكتر وأكتر من اللغة اللي انت بتتعلمها. فملخص النقطة دي إنك تقدر تميز ما بين الجذع الأساسي والأمور الأساسية في تعلم أي شيء وتتقنها الأول، وبعد كده تتوسع أكتر وأكتر في أفرع الشجر وكمان الأوراق اللي هتديك ميزة تنافسية قوية. كمان في مبدأ تاني مهم جدا للتعلم، وهو بناء روابط بين كل اللي بتتعلمه، لأن ده بيكون اتصالات عصبية معقدة في المخ، وبيساعد على تعميق اللي انت بتتعلمه وتثبيته في الذاكرة، وده وفقا لعلماء الأعصاب. وكمان إيلون ماسك بيأكد على ضرورة النقطة دي في التعلم. أخيرا، لو الفيديو ده كان أفادك وعجبك اعمل لايك وشاركه مع أصحابك علشان هم كمان يستفيدوا منه، ولو حابب تسمع محتوى أكتر من ده اشترك في القناة دلوقتي وفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. لو نفسك تتعلم تعمل فيديو وايت بورد احترافي زي اللي بتتفرج عليه ده، اشترك دلوقتي في كورس الوايت بورد والربح من الانترنت، واللي هتتعلم فيه ازاي تعمل فيديوهات وايت بورد احترافية وازاي تكسب على الانترنت من خلال المهارة دي. علشان تشترك ابعت لنا رسالة دلوقتي على صفحة تعلم اونلاين على الفيسبوك، او تقدر تنضم من خلال منصة يوديمي، والروابط هسيبها لك في وصف الفيديو.